لو بدكم تعرفوا كيف تحولوا أرقام لنص عن طريق الوورد، أو تنسخوا أكتر من شغلة عن طريق الويندوز، أو حتى كيف تعملوا برنت سكرين أو لقطة للشاشة بطريقة مختصرة جدا، تابعوا مع الفيديو. السلام عليكم، معكم المهندس أنس. اليوم جايب لكم 3 اختصارات على الكمبيوتر إن شاء الله راح تفيد الجميع. الاختصار الأول، راح نفترض أنه عنا رقم مكتوب على الوورد، واللي هو مثلا 5243، وهذا الرقم بدنا نحوله لكلامة. راح نحدد عليه وبعدين نضغط على كنترول و F9، حنكتب يساوي، بعدين حنروح على آخر الرقم نكبس على باك سلاش وعلى علامة الستار أو النجمة، وحنكتب كلمة كارد تكست. بعد هيك حنضغط على F9، حيقوم يعطينا الرقم اللي كان مكتوب بكلامه. إذا بدنا نرجع نعدل عليه فينا نضغط على Shift و F9، بيرجع لنا المعادلة، بنعدل على الرقم مثل ما بدنا، بنرجع بنضغط F9. هلأ عنا الحركة التانية أو الاختصار التاني، وهي عبارة عن إنه ننسخ أكتر من شغلة في نفس الوقت. مثلا أغلب الناس شو بتعمل؟ حنروح على الجوجل، حنكون فاتحين هذا النص، حنجي ننسخ الجزئية هاي، حنقوله كنترول سي وبعدين كنترول في على الوورد، ونرجع على الجوجل مرة تانية ناخد نص تاني، نعمل كنترول سي، نرجع على الوورد نعمل كنترول في، وهكذا. طيب، في حركة أسهل من هيك، واللي هي عبارة عن شغلة اسمها كليب بورد. هذا الكليب بورد بيخليك تنسخ أكتر من شغلة وبيحفظ لك إياهن مرة واحدة. حنفعلها عن طريق الضغط على ويندوز في. هنلاقي الصفحة فتحت معنا، حنقول له تيرن اون، وبعد ما تتفعل معنا حنرجع على النص اللي بدنا ننسخ منه أكتر من جزء. حننسخ مثلا أول مرة كنترول سي، حننسخ جزء تاني، ننسخ جزء تالت، حننسخ كمان جزء رابع. بعدين حنرجع على الوورد، حنضغط على ويندوز في كمان مرة، حيطلع عنا كل شي نسخناه. بس بمجرد الضغط على أي نص نسخته على طول حينزل عندك على الوورد. الاختصار الأخير حيكون عبارة عن إنه نصور الشاشة بطريقة سريعة، مو مثل ما الناس بتطلع على طول بتعمل بتكبس على البرنت سكرين، وبعدين بتروح على البينت بتعمل كنترول في بتعمل كروب ومية قصة. في اختصار أسهل من هيك. في الأول رح ندخل على السيتنجز عن طريق ويندوز اي، حننزل على ال ease of access، حندخل عليها، بعدين حننزل ندور على الكيبورد، حنروح على اوبشن اسمه برنت سكرين شورت كات. هذا الاوبشن بكل بساطة راح نفعله. حنرجع على الوورد، من الكيبورد راح نكبس على البرنت سكرين. هلأ فتحت معنا، حنختار اي جزء بدنا نعمل له كروب او سكرين شوت، حتجي الصورة عنا تحت على اليمين، نضغط عليها. طبعا في اعدادات كتير من فوق اذا حابب تسوي اي تعديل او تحدد اي شي في الصورة، وبعدين تعمل لها سيف وبتحفظها في اي فولدر بدك اياه. وهيك بيكون خلص الفيديو لليوم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا. لا تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب، واذا عجبكم الفيديو اعملوا له شير لتفيدوا اكبر عدد من الناس. السلام عليكم.